يتوقع من قرار اللجنة الأولمبية أن يفضي إلى أحد أمرين: الأول إثبات سلامة المستندات المقدمة من النادي الأهلي وبالتالي بطلان إجراءات إقامة المباراة، مما يعني عدم اعتباره منسحبا، والثاني عدم اقتناع اللجنة بدفوع النادي الأهلي وبالتالي تأييد العقوبات. سنبدأ بالحالة الثانية. في هذه الحالة يتعين على النادي الأهلي الالتزام رغم حقه في التصعيد إلى محكمة كاس، إلا أن موقفه سيكون ضعيفا جدا، وإن استمر سيخسر أموالا إضافية كبيرة دون جدوى. أما الحالة الأولى فستعيد الأمر إلى رابطة الأندية واتحاد الكرة، وهنا احتمالين: إما أن يأمروا بإلغاء العقوبات وإعادة المباراة، أو رفض قرار اللجنة، والأرجح قبوله نظرا لالتزامهم بقبول قرار اللجنة، وهو الأمر الأكثر منطقية. وإذا رفض القرار فستكون لدى النادي الأهلي حجة قوية جدا للتصعيد إلى محكمة كاس. بهذا نكون قد عرضنا جميع السيناريوهات المحتملة تقريبا، لكن يوجد سيناريو ثالث محتمل أيضا، يتمثل في قبول الرابطة ورفض الاتحاد، وهنا أيضا سيكون موقف النادي الأهلي أقوى، حيث سيتقدم للطعن إلى محكمة كاس، وهو في وضع قوي وموقف عادل تماما.